انت وبس انت وصوت غيرك ما انطي، انت وبس انت وصوت غيرك ما انطي، انت وبس انت غيرك ما انطي، انت وبس انت. بدون زحمه، تعال شنو جاي تهوس؟ انت تشب انت وصوت غيرك ما انطي، انت تشب انت وصوت غيرك ما يا اخي انطي. فهمني انا ما اريد صوتك. هاي الهوسه على شنو؟ هذا واحد شو اسمه هذا؟ شو اسمه؟ والله ما ادري نسيت اسمه. يعني ما تعرف اسمه جاي تهوس ليه؟ يا معود انا اعرفه اصلا، انتخبته 3 مرات وراح انتخبه المره الرابعه. يعني بعد راح تنتخبه؟ اسكت يا اخوي اسكت، غير هو زعلان علي. ليش؟ انا اقول لك انتخبته باول دوره، اول دوره اجى قال لي بابا ليش هيك طيتي صوتك يقطع؟ انتخبته بالدوره اللي وراها قال لي بابا انا زعلان عليك صوتك بيوشي. بالدوره الثالثه قال لي عافيه هو هذا الصوت اللي اريده. حلو، وسوالك شيء؟ طبعا رجعني قرن. وفرحان؟ اي طبعا، لو منتخب واحد غيره يجوز يرجعني قرنين، فالقرن تعرفه احسن من القرنين اللي ما تعرفهم. وانت هذا تعرفه؟ اي طبعا اعرفه. ايش اسمه؟ يا اخي احنا ما ندور اسماء، احنا نبحث عن رجال افعال مو اسماء. وهذا عنده فعل؟ طبعا هذا فاعل مرفوع بالضمه. وانت؟ فعل مكسور بالحسره. يا اخي ما سامع بهيج فعل بقواعد اللغه العربيه. لا حبيبي، هاي قواعد اللغه الانتخابيه، هاي قواعد تعتمد على المصالح الشخصيه، فكل من يركض على مصلحته. يعني اذا كل من يركض على مصلحته، انت ليش ما تركض على مصلحتك؟ ليش مسلم امرك الواحد ضحك عليك 3 دورات انتخابيه لا وتريد تنتخبه مره رابعه؟ خلي افهمك، انت مبين عليك غبي. شوف هذا الرجل اجاني قال لي بابا انت تريد تعيين؟ قلت له على هواه. قال لي تريد بيت وسياره ودخل ما محدود؟ قلت له على هواه. قال لي بابا تريد تعيش بامن واستقرار؟ قلت له على هواه. زين ما اجالك واحد قال لك اقبض من دبش؟ اللي فرح معنا والديك هو هذا دبش، هسه تذكرت اسمه. خل اقول لك شغله، ايه ترى هي مو كلها دبش، اكو هواي ناس زينه، بس لازم احنا نعرف شلون نختار.